هنايا كيلو ونص ديال اللحم، وعندي الملحه وعندي الكمون وعندي الربيع وعندي الحامض مسير وعندي الثومه هكاك صاينه. عندي هاد الملحه كندير قياسي وندير قياسي ديال الكمون. واللحم الاخوات كاين واحد اللحم يعني مميز ديال الطنجيه، ملي تاخذوا اللحم تقول عطيني اللحم ديال الطنجيه تيعطيك هاد اللحم هذا اللي تيجي مميز في الطنجيه. القياس ديالكم ديال اللحم، انا درت قياسي نتوما ديري قياسكم ديال اللحم. عندي واحد يعني كميه مهمه ديال الثومه اللي انا غنزلها هكاك صاينه، وعاد غنزل يعني حبه كبيره فيها الفرع بزاف ديال الثومه غنزلها فوق يعني الطاجين. وعاد غندير الكنور وندير كنور ديال الزعفران وندير زعفران، يعني هذا غنخلي المرحله الثانيه ملي غنصب. هذا هو اللحم اللي قلت لك اللي حكيت لكم عليه، تيجي يعني اللحم ديال الطنجيه تتشي عاد الكزاز تقول يعطيني اللحم ديال الطنجيه تعطيك هذا اللحم هذا هو المعروف ديال الطنجيه، تيجي بنين وتيجي لذيذ. خدينا الاناء اللي غنزلوا فيه كاع المقادير، نخليكم على المقادير. عندي هنايا نص كاس ديال الماء غنضيفو، وغنضيف هنايا الملحه، عندي معلقه ديال الملحه اللي ديجا انا عندي حامض مصير اللي فيه الملحه بكثير يعني زايده. هنا غندير 3 معالق ديال الكمون، وغندير 2 معالق ديال الربيع، والثومه والحامض غنخليهم حتى الاخر. يعني هاد المقادير هادو غنضيف عليهم زيت الزيتون، نص كاس ديال زيت الزيتون، ونضيف عليه اللحم اللي غيترقد ليا اللحم كامل هنايا غيشرب ليا هاد الاقامه هذه او الوغوسات هذه. الحامض مصير هبطوا للقناه عندي فيديو منزلاه ديال الحامض كيفاش نرقدوه او كيفاش الحامض يجي مصير، راه تيجي لذيذ وتيجي بنين وتيجي يعني تيشد يعني تيبقى لكم الوقت كتير ما تيخسر ما والو، تيجي لذيذ. نزل فيه كاع اللحيمات بحال هذا الشكل باش يشربوا مزيان هاد الاقامه، وعاد ننزلهم في الطاجين باش نديرو فوق النار. نخليكم على الفيديو. ديت الطاجين ديالي. اللي ما عندكمش الطاجين ديروا في يعني في الكوكوط ديال الضغط او الكاميله ديال الضغط، ويعني ماشي مشكل. انا عندي الطاجين تنفضل الطاجين لان تيجي لذيذ وتيجي بنين، ومعروف يعني الطين هو راه معروف تيجي لذيذ فيه اي حاجه طيبتي فيه تيجي لذيذ. ضفت عليه هاد المقادير كامله او هاد لاغوسات اللي انا رقدت فيه هاد اللحم بحال هاد الشكل، ونشعل عليه النار. وغندوز المرحله الثانيه اللي غنضيف عليه الزعفران ديال الكنور، الزعفران ديال الكنور ديال الزعفران عفوا، ونضيف عليه زعفران، وغنضيف عليه يعني حبه او راس ديال الثومه صاين باش يجيني بنين ويعطي هذيك البنه اللي انا باغيه. وعندي هاد الثومه اللي غننزلها هكا في اللحم، يعني نبت بها اللحم بحال هذا الشكل. معروفه الثومه راه تذوب ما تتبقاش باينه ملي تيطيب اللحم، ما تتبقاش نهائيا باينه. ونخليكم مع الفيديو. الطاجين ديالنا درنا فوق النار غلى شويه، وغنزل عليه كنور ديال الزعفران بحال هذا الشكل. هذا كنور ديال الزعفران بلاصه السمن، الا تتبغيو السمن ديروا معلقه ديال السمن. انا ما تنبغيش السمن، درت بلاصه السمن درت كنور ديال الزعفران. وغندير الزعفران هكاك شعره هكاك ننزلو بحال هذا الشكل، وغندير راس ديال الثومه كامل صايم نديرو في الوسط باش يطلق ليا البنه صافي. ونضغط عليه ندير كاغط يعني او الكاغط ديال الفورنو نديرو على اللحم، وندير كاغط لامينيو وننزل عليه القفاله ديال الطاجين او نسد عليه الطاجين.
ونسد من الجناب باش ما يخرجش ليا داك الهواء ويطيب ليا اللحيمات على خاطرهم. خليكم مع الفيديو ونخليكم تكتشفوا. نزل عليه هذا الكارت المشمع هذا ما تيخليش الهواء تخرج. هكا نضغط عليه مزيان وندير عليه كارت الالومنيوم وننزل عليه نسد عليه بحال بحال هذا الشكل، يعني الغلاقه ديال الطاجين او القفاله ديال الطاجين بحال هذا الشكل، ونسد عليه من الجناب باش ما تخرجش ديال الهواء. وغنقص عليه البوطه على حدها ونخليه 3 السوايع يطيب على خاطره. تيطيب ورجع لكم نوريكم كيفاش جا الطاجين، جا مميز. تسدوا عليه مزيان ما تخليوش الهواء تخرج. معروف الطاجين يعني تيخرج الهواء واحد الكميه كثيره. انا سديت عليه بحال هذا الشكل باش ما يخرجش ليا الهواء بحال هذا الشكل، ونقصت عليه البوطه وخليته، يعني ما غنحلش عليه، ندير عليه 2-3 السوايع وعاد نحل عليه باش نلقاه طيب بحال هذا الشكل. ناقص عليه البوطه ونخليه ونرجع لكم ملي غادي يطيب. طاب اخوات جا بحال هذا الشكل، جا لذيذ، جا مميز، والتغميره وقفات على اليدام ديالها تجات بحال هذا الشكل. جا لذيذ وجا مميز وجا بنين. تنتمنى هذا الفيديو تتبعوه حتى الاخير تيجي لذيذ. الحيمات تيجيو تيذوبوا بحال هذا الشكل، يعني دايبين وطيبين واحد الطريقه مميزه وتيجاو لذاذ بحال هذا الشكل. تنتمنى هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير. الاحباب، الاصدقاء، الامهات، هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير، ودخل عليكم هاد العواشر بالصحه وطولة العمر باش ما تمنيوش يا رب، وحيدوا علينا يحيد علينا هذا الفيروس. الامه الاسلاميه كامله يدخل عليه هاد العواشر. جا الفيديو بحال هذا الشكل، جا مميز، وتنتمنى هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير. هذا الفيديو او هاد الطنجيه هديت الاحباب، الاصدقاء، المتابعين ديالي، هديت لهم هاد الطنجيه، وتنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. أصدقاء، أحباب، شكرا على التعاليق الزوينين، شكرا عليكم بزاف بزاف، وشكرا على المتابعة، شكرا على التشجيعات ديالكم. هاد الطاجين انا قدمته بهاد السلطه، نتوما قدموه بالاختيار ديالكم. تنتمنى هاد الفيديو لقاكم بخير وعلى خير. شكرا على المتابعه، شكرا على التعاليق الزوينه. تنخليتكم في رعايه الله. الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.